وفي الاخر عندي 10 يعني ديكان، يعني ديكان ويك، ديكان ويك. قال لي هنا شنو غادي نكتب؟ هنا عندي الربعة وستة وثمانية، يعني غتكون عندي الربعة فاصلة 6.8. هادو كاملين شنو يكونوا؟ تري وشنو؟ بما انه سي او اوكسو، تريوكسو. وهادو اللي فيهم الخمسة والتسعود والعشرة غيكونوا بحال هكا 5.9.10 شنو؟ تري هيدروكسي. الوغ شكون اللي غادي نحط الاول؟ شكون اللي غادي نحط الثاني؟ يعني شنو اللي غنسميه الاول؟ شكون اللي غنسميه الثاني؟ كنجي كنشوف لي زال فاضي اش كتسبق او، اذا اش هو الاول، واخا او كيبان لك عنده اصغر رقم ولكن اش هي الاولى. دونك غادي نجي هنا وغادي نكتب ليه 5.9.10 تري هيدروكسي، وغادي ندير فاصلة 4 غندير تيغي 4.6.8 تري يوكسو ديكانويك، وهكذا كنكونوا عطينا التسمية. دونك كيف كتشوفوا وقت ما يكون غتقول لي بغيت هذا، بغيتك تعطيه ليا كوم مثلا زعما سيبستيتيسيون، زعما وريني كيفاش انت قلتي ديما ما عمرو ما يكون الا كان مثلا عندك شي زعما سيكلو، ولكن بغيتي انت في هذا، بغيتي تفهم داك المثال. نعطوك داك المثال في شين باش تفهموا. مثلا حيت قلنا شنو هو هذا شنو هو السي اش او، هذا هو الالديهيد، وإلا كان كوم سبستيتيسيون كنقولوا ليه فورميل. ولكن ديما هذا الا تحط الا تحط كيكون فونكسيون. امتى ما يكونش فونكسيون؟ الا كانت شي فونكسيون سوبيريور عليه بحال مثلا اسيد كاربوكسيليك، وإلا جيتي تحط هذا، حيت هو شنو خاص يكون فيه؟ خاص يكون فيه اش واكسجين وكربون، ما خاصش يكون بحال هكا كربون او. الا عندك انت كربون على اليمين وكربون على اليسار ودوبليزون او، فهذا كيتسمى اوكسو. اما باش يكون هنايا اش، فهنا عندك جوج ديال ليزون وهنا عندك ليزون، كتبقى ليزون وحده. يعني الحل الوحيد باش يكون عندك هذا ك سبستيتيسيون، فخاصو ضروري يكون فين؟ في الاخر ديال لاشين. يعني خاص يكون هنا مثلا، يعني في هذا الكربون يكون عندك هنايا هيدروجين خارج وهنا دوبل، يعني خاص ضروري يكون في الاخر. كيكون هو ديما في الاخر ولا في البدايه، ما يمكنش يكون الوسط، حيت الا كان الوسط كربون خرج منه دوبل ليزون او، غيكون على اليمين كربون وعلى اليسار كربون، غيكون غير اوكسو. يعني هذا كيتعطاك في الاخر ولا في البدايه، ولا كاين واحد الحل اخر. ها هو نعطيه لكم ثاني، ها هو هاد 10 ما تبقاش 10، يولي عندك حدك 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هذا راه كيتعتبر فورميل، كيتعتبر سبستيتيسيون، هذا كيتعتبر فورميل بالكربون ديالو. دونك شنو غتقول 5.9، حيت هاد الفورميل فين راكب في 9 ما بقاتش كتسمى لاشين فيها 10. دي فورميل بما انه 9 شنو نقولوا؟ نويك. وقبل من هاد الشيء تكتب اسيد، لانه عندك فونكسيون اسيد 5.9 دي فورميل نانويك، حيت عندك 9. راه هذا كيتعتبر سبستيتيسيون، كيتحوش في لاشين. دونك حنا درنا مثال، ان شاء الله الا كان الوقت نديرو دي فيديو سوبليمونتير باش تفهموا اكثر. الوغ اللي ما تنساوش هو انه كاين واحد لي ريغل ديال التسميه، غادي نخليكم دابا تشوفوهم.
وغادي نشرحهم لكم دابا. كيقول لك ديما il faut appliquer ces règles dans l'ordre jusqu'à l'obtention du nombre de composés. يعني خاصك ديما تطبق هاد السميات بهذا الترتيب باش تلقى السميه. ديما كتمشي لا chaîne principale et celle qui est possédée par ordre de préférence correspondant à la fonction principale. يعني le plus grand nombre de groupements fonctionnels correspondant à la fonction principale. يعني خاصك تمشي تشوف اللي فيها اكبر عدد ديال لي groupements fonctionnels correspondant à la fonction principale. ثانيا كتمشي تشوف le plus grand nombre de liaisons multiples دوبل ولا تريبل. من بعد ما كتقلب على لي فونكسيون كتقلب على لي دوبل ولي بري باش تعرف شكون هي لاشين برانسيبال، يعني لاشين الاساسيه، وشكون هما اللي غير مفرعين منها غامي فيه. من بعد الثالثه كتشوف لو بلي غروند نومبر داتوم دو كربون، يعني كتشوف اكبر عدد ديال لي كربون تقدر تلقى. من بعد كتشوف لو بلي غروند نومبر دو دوبل ليزون، يعني غير لي دوبلي بوحدهم. من بعد كتجي تشوف l'indice le plus bas au groupement fonctionnel correspondant à la fonction principale. يعني خاصك تعطي اصغر رقم لاش الجروب فونكسيونيل اللي عنده علاقه بالفونكسيون يعني الاساسيه برينسيبال. من بعد كتشوف لانديس، كتعطي لانديس لو بلو با او ليزون مولتيبل، يعني من بعد ما تقلب مثلا على جروب فونكسيونيل لقيتيه هو هذاك، ما لقيتيش ولا لقيتيهم بجوجهم مثلا عندك جروب فونكسيونيل من جهه ومن جهه في نفس الرقم، كتقرر انك تعطي الرقم الصغير كاع ليزون مولتيبل يعني الدوبل ولا التريبل. من بعد كتحاول تقلب الا كانوا عندك مثلا دوبل وتريبل، الاولويه كتولي معطيه للدوبل، انه تعطي الدوبل. من بعد كيقول لك الا لقيتي دوبل تريبل وحلتي ايوا عطي الدوبل هو الاول، يعني لانديس لو بلو با او ليزون دوبل. من بعد كيقول لك لو بلي غروند نومبر دو سبستيتيون، يعني اكبر عدد ديال الاشياء اللي غامي فيه، يعني اللي متفرعه من لاشين. من بعد كيقول لك لانديس لو بلو با او سبستيتيون تو اونسومبل، يعني كتشوف تعطي اصغر رقم للسبستيتيون، كتشوفهم كتقارنهم. من بعد كيقول لك لانديس لو بلو با او سبستيتيون نومي لي بروميير باغ اوردر الفابيتيك، يعني كتحاول من بعد الا لقيتي عندك ميتيل هنا وميتيل هنا ولا ايتيل هنا وايتيل هنا ولا كدا راه ماشي مشكل. ولكن الا كانوا عندك ميتيل في بلاصه وايتيل في بلاصه في نفس الرقم، ايوا حاول تعطي الرقم الصغير اللي هو الاول في الاوردر ديال الحروف الالفابيتيك، يعني ا بي سي دي. دونك هادو هما لي نورم اللي كتبع باش تسمي. دونك دابا نرجعوا للسبوره. السلام عليكم. دابا غادي نخدموا هاد النومنكلاتور. كيف كتشوفوا عندي هنايا واحد الفرع، منين نبدا؟ الا بديت من هنا تعطيني 1 2 3، بديت من هنا 1 2 3 4 5. الوغ نبدا من هنا 1 2 3 4 5 6 7. هنا عندي شنو؟ 1 2. الوغ في 3 شنو خارج عندي؟ ايتيل. بحال دير هاد الخط بحال ما ديروش، بحال ديرو بحال ما ديروش، جوجهم صحاح. 3 فيها ايتيل ياك. شنو عندنا؟ 7 يعني هيبطان. دونك ندوزو لوطخ اكزومبل. كيف كتشوفوا هنايا عندنا الا بدينا من هنا 1 2، الا بدينا من هنا 1 2 3 4 5 6 7، وإلا بدينا من هنا 1 2 3 4 5 6 7. بحال يعني بحال واصلا هذا بحال ميتيل. لو انه كان عندي ايتيل غنعطيو الايتيل اصغر رقم لانه كيسبق في الحروف الفابيتيك. المهم ميتيل بحال. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8. الو هنا شنو عندي؟ 2.7 دي ميتيل. اوكتان لانه فيه 8.